السلام عليكم البنات، كيكم دايرين؟ راكم غاية، راكم زينين، اموراتكم لاباس؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا في تمام الصحة والعافية وقت ما يلحقكم الفيديو تاع نهار اليوم. البنات صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. وراني رايحة، اقعدوا معايا خطوة بخطوة وراح نكتشفوا كاع مع بعض. البنات هنايا رفدت كلش كما راكم تشوفوا، ال chambre تاع ولادي درت هادو الاغلفه، الغلافات كما راكم تشوفوا. ايوا خليت لهم كل الكوفريطات تاعهم كما راكم تشوفوا. ثاني هذيك بلاصة تاع نور الهدى ماهيش تبغي ترقد لي في السداريات، خليتها لها. وهنايا كنت دوشت لهم ونشفت لهم كاع شعوراتهم، خاطر راه البرد البنات. راه وحده قالت لي تقولي البنات بزاف، راحت فيا الله غالب، اش بغيتي ندير؟ نحاول essayer نقلعها بصح الله غالب راحت فيا خواتاتي. واش بغيت ندير لكم انايا؟ اللي يبغيني مرحبا به واللي ما يبغينيش الله يسهل عليه. يحاول والله يا سيدي. بغيتيني نبدل عقليتي ولا كيفاه؟ المهم قلت لكم نشفت لهم شعوراتهم ياك، وخملت لهم ال chambre وبلعت التيوق باش en cas عجاج ولا ما يدخليش الغبرة. وجدت صوالحي كما راكم تشوفوا، داك نوري لكم كاع وجدت. وجدت ثاني صوالح ولدي كما راكم تشوفوا. دوك من بعد كينا نوري لكم كاع اش درت واش ما درتش خواتاتي. هنا وجدت الشيلات صوالح تاع ولادي، راكم عارفين المشتاو كاع. الحاجة الاولى اللي درتها ماشي انا درتها في الحق، هي دارتها. صبرتو الشيلات، كنتم تسمعوا فيا ولا ما كنتش تسمعوا؟ عادي البومبا الساحة خاطش معسكر، راكم عارفين باللي السمي قريب في معسكر الاختيار والبرد، البرد في معسكر حنايا شوية تفاعدنا، راكم عارفين بارد وحاميه وكاع. المهم شيلات درت لها السيرين، درت لها بيجاما كيما هكا، les shorts تاعها تلبسهم من تحت. ايوا اسراء تاني درت لها survêtement، ونور هدى درت لها هذه survêtement تاعها ثاني. ها هو تريكوها مقلوب، تريكو راه مقلوب، هاوشو تريكو راه مقلوب. في الحق هي كانت بغات تلبسها دروك، كانت بغات تلبسه وتروح تقرا. ايا قلت لها لا خليتك نجيبها معايا، خاطر غادي نروح نجيبها ملي يكون نروحو برا برا. هي فاهمه قلعاته مقلوب، كانت بغات تروح فيها. هي قلت لها لا خليها كي تقلعي قشك كسوتك ثما هي لبسيها. هذه بيجامتها ثاني، شي بيجاما survêtement، هذه تدير فيها sport، هذه جاية large شابه، شريتها من عند هذاك تاع بورورا الشيرات، هذاك اللي يبيع qualité تاع فرنسا الشيرات، تحسبوها كاع survêtement عندكم ولا. المهم ديت لها كيما هكا خاطر ما غاديش نقعدو بزاف. ايوا انا ما ديت روحي والو، انا نلبس تاع خواتاتي normal نذقل في روحي. وهنا البنات راني باغي نوجد لولدي الكسوة تاعه تاع ال trainage، خاطر ما غاديش نديه معايا، هو يتريني بالجمعة والسبت مسكين الله غالب يروح معايا بصح يشاور مع ابوه. راكم عارفين الشيلات صاي كي يتريني صاي ماسكارا. هذا التريكو اللي لبسه من الفوق تاعه، هذا الشورت تاعه. هيا ولدي شي يبغي من هذو التريكويات الشيلات، يبغي من هذو التريكويات ولدي. شو عنده منهم؟ علاه في ميسكم البنات، علاه باش يدير هنا صبعه. عنده بزاف الشيلات منهم، يبغيهم ويبغي الفيستا تاع القرمونه، يبغي الفيستا تاع القرمونه، ما يبغيش الفيستا normal. كيما دروك راني موجدت له فيستا دوك نوريها لكم، قال لي لا غير قلعيها اني ليها، قال لي اني ليها. يبغي باش يدير القرمونه باش ما يلقطوليش السبايب ويقول لي survêtement تاعي وين راهي شورتي، وراه اللي نتريني فيه التريكو يا وين راه ال soulier راني دايرته له، هو ال soulier تاعه يديره في ال cartable، في ال sac à dos تاع اللي يتريني فيه مع اللايبه تاعه. هادو يلبسهم الصباح. ايوا نوجد له، راكم عارفين الشيلات. دوك نوريكم الفيستا اللي قال لي ما نلبسهاش. الشيلات ها هي لا كيما راكم تشوفوا، هو يبغي تاع القرمونه، قال لي ما نلبسهاش. الصبري سيري دوك كل مهلك الصبري. قلت لكم هو يبغي تاع القرمونه، تما هذه انوليتها صاي بزاف. الا كان جا البرد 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 يلبس bombette تاعه وصاي. المهم هذه هي. هيا ورانا نوجدو في رواحنا، قعدوا معايا الشيلات خطوة بخطوة باش نستغفر الله يا ربي. هذه ثاني ما وريتها لكمش الشيلات، هذه ما وريتها لكمش. نوجد له ساحته، نوجد له ساحته كما راكم تشوفوا. ها هي مشارجيه. باش نعيط له فيها، هو ما يديش تليفون معاه، خاش تليفون تخافي شيات يتهرس له ولا راكم عارفين، يتهرس له ولا. قال لي ديري لي charger، خليته له، مانيش باغي انا. normalement راني قالع عليهم التليفون البنات من ذاك القراية وكاع، بصح mais راني باغية نخليه مسكين. هيا قلت نخلي له التليفون يلعب بال jeu، فهمتوا شيلات يتفرج. المهم خلي له تليفون، وراني مركبة فيه la puce تاعي اصلا تاع الموبيليس، وهنا راني مركبت له تاني هنايا، راني دايرت له puce Djezzy ونعيطوا له بها. صبرت الشيلات مشارجيتها normalement، لا ماشي مشارجيه، صاي دوك نقول ابيه يشارجيها له، كنقول ابيه يشارجيها له، ايوا نخليها له. كيما هما راهم رايحين باقي له بالعباس والله مانيش عارف، هيا obligé يدي معاه الساعة باش نعرفوه وين راه الشيلات، راكم فاهميني. ايوا هذه هي، خليها له من بعد كي نقول ابيه يشارجيها له باش نعرفوه وين راهم. هاي هذه هي، ونخليهم له باش قلت لكم ما يديروش عليا، باش ما يقولوليش السبه، نديرهم لهم هنا دوك نقول لهم بعد شارجيها له. وهذه دوك نديرها نردها في الماريو، وكملوا معايا الشيلات ما تزابوش. وهنا تاني البنات كنجيو ندير الضو، نخلى الصاله كاع خاوية كيما راكم تشوفوا، راني خليتها ما فرشتهاش خاطرش علاه كنا نفرشها. نعاود ثاني كي نجي نرفد ونسيق، وراكم عارفين البنات اللهم كي نجي عليا غير نضربها بتسيقه وتقعد الله الله بتقولوا لي فاطمة فرشيها، وما كاش اللي كيما قال لك كون نفرشها ولدي كومبيلي فيها يلعب لي البالو يلعب لي، اللهم خليها خاوية كيما هكا حتى كي نجي ونفرشها. اخواتاتي هذه هي، كل بالو وراه مجنون على البالو ولدي. وهنايا راني قاضبه طريق بعد ما خرجوا ولادي ملي يكون قيس 3، هذيك هي ما بغيتش نغيبهم انا، ولا كنت باغي نغيبهم مع الحشيه. ايا قلت اواه انا ما راني دايرة والو، ما كنتش مدوشه، ما كنت زعما قلت انا كنت دايرة باش ندوش وندوش لوليداتي وكاع، قلت امالي خلي حتى كي يخرجوا هذيك هي نكون قاضيه صوالحي وكاع. راكم عارفين ما نبغيش نخلي الدار هكاك، نبغي نخليه، نبغي زعما نمسح نرفد الخردان، راكم عارفين الشيلات. كنت باغي حتى طابليات تاعهم نغسلهم لهم. ايا بعد كي قلقني الزوج قال لي يا خفي هذاك ما نديرو، راكم عارفين المشتا الوقت قصير. هذيك الشامية شريتها من حدا l'agence الشيلات يخدم واحد الشامية ما شاء الله، وين ما نفوت عليه نشري، وين ما نفوت عليه نشري، surtout في هاد الاجواء تاع الشتا وكاع. والشاميه تاع زعما صراحة شابه ما تقعدش كاع. هنا قاضبين الطريق ما شاء الله، الجو راه شباب، وانا نبغي هادو الاجواء الشيلات تاع هكا تاع الامطار من تكون تصب وكاع. والله يا شيلات المشتا لا زينة، ما بغيتش انا هذاك الصيف والحموان، ما طيقي تخرجي ما طيقي تمشي ما طيقي اختي. وهنايا شيلات راني باين نعمر هذه porte-manger لما تديها معاها، بغيت ندير لها mélange تاع هكا تاع مشوكه وتاع هذيك تاع خراره كيما راكم تشوفوا، وتاع الطورنو راكم نديرها من الفوق. هذه مشوكه انا درتها الشيرات صححوا شكر روحو. المهم كاع قالوا لي جات بنينه وزينه وكاع اشتكي. المهم الشيلات هنا قلت لكم بين ندير هذا الطورنو ديالتها اختي ثاني، هو ثاني جا شباب وكاع هي دارت فيه ما زهر، قالت لي حسيته l'arôme، قالت لي هو ما زهر. ايا شوية ما goût، انا ما بغيتش ال goût تاع ما زهر في الطورنو البنات، وما نبغيهش في الكحك. وهنايا راهم يديروا في الحشا بطاطا مقلية، وداروا لوبيا كيما راكم تشوفوا، غير حنا la famille تاع الدار كيما نقولوا حنايا، كناينا جداتي عماتي ربي يحفظهم، كيما نقولوا حنايا. المهم غير صحاب الدار وصاي، خالتي ربي يحفظها جات قبل. وهذه هي هذه طيبوها واقيلا في المرقه تاع الرقاق، وراهم دايرين غاسلين السلاطه تاني ودايرين فيها الخل وكاع خالينها في الماء. هذه اختي عمتي الكبيرة قلت لكم ربي يكبرها كما قال لك على فراش الطاعة. قالت لي انا درت لك المدلوك، هنا رانا متعاسي، قلت لها هذو يدين يديروا مدلوك، قالت لي شو بغيتيهم يديروا؟ اي قلت لها ما شكيتش انت اللي درتي لي، خاطر انا قلت لها كي ديري الرقاق ديري لي المدلوك. عمتي جابت المسمن، وهي قالت لي انا يا فاطمة، قالت لي عمتك الاخرى ها جايبت لك المسمن، صاي انا لقيت لي المدلوك عليها نجيبه لك. قلت لها سموك تجيبي لي زوج مدلوكات، دبري راسك الله يسهل عليك. هي دارت الرقاق ومن بعد كي خدمت لي مسكينه دارتها لي surprise، دارت لي 3 حبات مدلوك. ايوا جا شباب وكاع شتا كاين الشيلات، même المسمن جا شباب تاع عمتي ربي يحفظهم. وهنا اختي راه دير في السلاطه، وهذا هو الحشا تاعنا كما راكم تشوفوا، الرقاق باللوبيا والسلاطه، وهذا الدجاج واحد اخر تاني حمرناه في الكوشة تاع الرقاق ما حمروهش. من قلت لكنتنا قالت لي ça y est ça y est دروك حطيت، تكون حمرتيه وحطيتيه فوق الرقاق، قالت لي ça y est فاطمة حطيت كشغل عيا واقيلا تعبوا اختي عيا وش درتوا بنيتي. المهم هذه هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. هنايا الشيله تطلعت الفوقه، البرد عندهم الفوقه في الشنابر الفاقة مقلاصيين كوغي قاعد تحت الشوفاج مقدي، البيبان ينحلوا يتبلعوا ما كانش قاعد تفا. زدت طلعت هنا الفوق ثاني الشوفاج مقدي، ثاني البرد راه كاين اختي السميقري. المهم غدوه الشيلات نتلاقوا في اجواء شابه ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.